شاركت الفنانة داليا البحيري في الاحتفال بزفاف فريدة ابنة شقيقتها دينا البحيري والعريس مهاب البنهاوي. حضرت داليا بصحبة زوجها حسن سامي وابنتها اسمت، واقتصر الحضور على بعض الأصدقاء المقربين. بدأ الحفل بفقرة شماريخ للفنان أحمد عصام، وأحيا الحفل محمود العسيلي ومصطفى قمر والراقصة الروسية ديانا، وسط أجواء مليئة بالبهجة والسرور.